السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على لا بروسيدور ديال لو مارياج فرانكو ماروكان. دونك كما تنعرفوا لو مارياج فرانكو ماروكان هو الزواج بين مغربي وفرنسيه ولا فرنسي ومغربيه. دونك هذا الزواج هذا اللي هو فرانكو ماروكان دونك فيه دي زيتاب واللي لا باز كاين 5 تاع لي زيتاب اللي خصنا نعرفوا. اون غرو كاين 5 تاع لي زيتاب. دونك فوالا انا في هذا الفيديو غادي نهضر على كاع لي زيتاب، ما غاديش نهضر بلي ديتاي، مي جوست باش ناخذوا واحد الفكره على لي زيتاب اللي غادي خصنا نتبعوهم باش غادي نديروا الجواز ديالنا. دونك كيما تنشوفوا في لو دوكيمون اللي عندنا هنا كاين عندنا 5 تاع لي زيتاب. هادو كما قلت اون غرو، مي كاين في شاك ايتاب لي ديتاي بزاف ديال الحوايج غادي يكونوا فيهم. دونك فوالا لا بروميير ايتاب هي سي سي ام سيرتيفيكات دو كاباسيتي دو مارياج. هاد الورقه ضروري خصنا تخرج لينا عاد باش ندوز لي زيتاب الاخرين. نقدر ندير الزواج ديالي بلا سي سي ام، مي لا بروسيدور غتكون طويله، تقدر تمشي ليها حتى لعام 6 شهور على حساب. دونك سي ميو الا كان الزواج ديالي عادي، كان المسائل ديالي ناضيه، الاوراق ديالي هما هادوك، دونك سي ميو ندير سي سي ام. دونك فوالا لو سي سي ام سيرتيفيكات كاباسيتي دو مارياج. هاد السيرتيفيكات تيكون عندنا واحد لو رونديفو في القنصليه، تنمشي انا والزوجه ديالي و ندوز واحد لونتروتيان، سوا تنكونوا سيباري كل واحد تيكون في صال، سوا تنكونوا مجموعين. دي كيسيون بازيك، فين تعرفتوا، شحال تاع الوقت نتوما تهضروا، شحال مره جيتي للمغرب، شنو لي بروجي ديالكم في لافونير، واش عندك لا فامي في لا فرانس. المهم انا فين غنوصل الفيديو ديال سي سي ام غادي نهضر على، نحط كاع الاسئله اللي غادي ممكن نتحط على المقابله والونتروتيان كيفاش تيدوز، على لو دوكيمون لوراق، لو رونديفو اللي غادي نشد. فوالا خص واحد لو رونديفو خصني نشدو باش غنمشي انا والمدام ديالي، ديك الساعه تندوزو لونتروتيان، بعد تنمشيو ابري واحد لو ديلي ديال 2 موا حتى 3 موا تيخرج لي سي سي ام ديالي. انا قلت في الفيديو غادي نهضر عليه بلي ديتاي، نديتاييه مزيان، دونك غادي نفهمو دابا غير باش ناخذ واحد الفكره اون جينيرال. قلت اول حاجه هي السي سي ام، خصني السي سي ام، خصني قبل ما نمشي نوي ندير السي سي ام خصني نوجد شي اوراق. فوالا خص الكونجوان ديالي فاش غيجي من لا فرنسا خصني نجيب معاه شي اوراق، خصني نكون ديجا شاد رونديفو. ديك الساعه تنمشيو للقنصليه، فوالا وتندوزو المقابله ديالنا. دونك انا غادي في الفيديو الجاي هو باش غادي نبدا. اول حاجه هي السي سي ام، غادي نهضر عليه بلي ديتاي. دونك فاش يخرج لي السي سي ام او خرج لي مزيان، دونك المرحله الثانيه تتكون هي المارياج ديال العدول. فوالا دونك المارياج تاع العدول حتى هو فيه بزاف تاع لي زيتاب. لو جوج، كاين العدول، كاين لونكيت ديال البوليس، لي تراديكسيون ديال لي دوكيمون. دونك حتى هو فيه بزاف ديال الحوايج اللي خصني نتبعهم. دونك فوالا دونك هذا لو مارياج ديال العدول، مي سي با فاش نقول مارياج ديال العدول ماشي كيما مغربي ومغربيه. دونك هذا مارياج حيتاش فرانكو ماروكان بين فرنسي ومغربي ولا بين فرنسي ومغربيه. دونك خصني بزاف ديال الحوايج خصني نوجدهم قبل، عاد غادي ندوز للكتابه تاع العدول. دونك من بعد فاش تندير المارياج كيما ديال العدول تيخرج عندي لاكت. دونك الجواز ديالي حتى لهنا مزيان، الجواز ديالي معترف به في المغرب، دونك تيخرج على لاكت ماروكان. داك لاكت ماروكان نشدو تندير لي تراديكسيون بالفرنسي وتنصيفطو مع الكونجوا فرونسي. دونك حنا باقيين في المرحله الثانيه، غندوز المرحله الثالثه حيت كما قلت لكم المراحل كاملين مرتبطين ببعضياتهم. دونك فاش ديت لاك دو مارياج درت لي تراديكسيون تنصيفطو عند تمشي للكونجوا فرونسي، سواء كان معايا في المغرب، سواء تنصيفطو ليه باغ بوست ترجم. دونك هو تيدير لا ترانسكريبسيون دو مارياج ماروكان اون دروا فرونسي. دونك ترانسكريبسيون ماشي هي الترجمه، ترانسكريبسيون سيتادير هو المارياج ديالي تولي معترف به في فرنسا، المارياج ديالي تولي معترف به في فرنسا، حيتاش ليطاب 2 فاش تزوج دونك المارياج ديالي باقي معترف به في المغرب، باقي حنايا في المغرب. دونك ترانسكريبسيون
مارياج ديالي تولي معترف به في فرنسا. من بعد فاش تندير لا ترانسكريبسيون تكون في نونت، تندفع كاينه لادريس داير غنعطيها لكم فاش غنوصل الترانسكريبسيون، نعطيكم لادريس فين غندفعوا، نعطيكم لي دوكيمون، نعطيكم الحوايج اللي خصكم تحطوهم. دونك هادي حتى هي غادي نهضر عليها في الفيديو ديالها بوحدها ترانسكريبسيون. دونك فاش تندفع تنتسنى حتى واحد الديلي ديال 2 موا حتى 3 موا. هنا تيخرج ليا لاك دو ترانسكريبسيون، تبعوا معايا مزيان. لاك دو ترانسكريبسيون و ليفري دو فامي. ليفري دو فامي والحاله المدنيه، هادو بجوج ما بغا نهضر عليهم، خصني نحاول نرد لهم البال مزيان يكون شي خطا ولا شي حاجه. دونك الا كان شي خطا تيخلق ليا بروبليم في المرحله الرابعه في الفيزا. دونك هادي غادي نهضر عليها مزيان. دونك حتى لهنا مزيان خرج ليا لاك دو ترانسكريبسيون، خرج ليا ليفري دو فامي اللي هو الحاله المدنيه. دونك خرجوا لي جوج هادو خصهم يتصيفطوا لي المغرب. دونك الكونجا فرونسي غادي يصيفطهم لك المغرب. يصيفطهم لك علاش؟ حيتاش هما لي دوكيمون اللي غادي يخصوني باش غندفع الفيزا. دونك حنا وصلنا للمرحله الرابعه، الفيزا دوموند دو فيزا لونغ سيجور كونجوانت فرونسي. دونك انا غادي مارياج، دونك في بريفي فاميلي، فوالا. دونك غادي انا مارياج، دونك خصني ليفري دو فامي و لاك دو ترانسكريبسيون. من بعد كاين دي دوكيمون اخرين حتى ما غنهضر عليهم فاش غنوصل للفيزا. الفيزا حتى هي خصها رونديفو في الكونسولا، خصها نوجد ليها اوراق ديالها حتى هما باش غادي نمشي نهار الرونديفو. نهضر لكم على الرونديفو كيفاش يدوز، والحوايج اللي خصني نوجدهم والحوايج اللي ما خصنيش ننساهم. دونك من بعد قلنا ترانسكريبسيون، فاش خرج ليا لاك دو ترانسكريبسيون و ليفر دو فامي تيتصيفطوا ليا، تنوجد الاوراق ديالي، تنكون ديجا جديت لو رونديفو. ومن بعد تندفع الفيزا ديالي. دونك الفيزا ديالي فين تتخرج داك النهار فين خرجت لي نقدر نقطع البي ديالي ونمشي. دونك نورمال. دونك هي الفيزا بالنسبه لي ماروكان و لي تونيزيان لي الجيريان تو البروميير فوا الفيزا تخرج لك فيها عام. دونك جو سي با، ما عمري شفت انا شي كا اللي قل من عام ولا اكثر، هادي سي امبوسيبل. دونك عام باش تخرج عندي الفيزا عام. من بعد عاد تمشي فاش ندخل لا فرنسا، فاش تقرب تسالي تندوز واحد لا بروسيدور اخرى عاوتاني خصني نبدلها باش نشد لو كارت سيجور ديال عامين ابخي ديال 10 ans. دونك هادشي كله غادي نهضروا عليه باش ما نحرقوش المراحل. قلت لنا الفيزا خرجت لي مزيان، دخلت لا فرنسا. فوالا بنين تندخل لا فرنسا دونك باقي ما ساليتش. هنا فاش درت المراحل بربعه دونك تقريبا واحد 70% ديال الجزري وديال الوراق ساليتهم. دونك تتبقى لي المرحله الخامسه اللي هي البروسيدير ديال لوفي وافينيغ فرونس. دونك افون كاين عندنا لو شوا باش تنديرو سوا تنديرو فيزيت ميديكال و ليكري نقدروا نديرو في المغرب، مي السيستم تبدل. دونك انا تنصح نصيحه، دونك سي نصيحه دونك باش ما نضيعوش الوقت و دوز المسائل مزيان، حسنا نخرج ليا الفيزا ديالي نجي هنا لا فرنسا، حيتاش لا فيزيت ميديكال و تيست ايكري تندوزو في نهار. دونك سا ريفيون ميم. دونك هنا في لوفي قلنا فاش ندخل لا فرنسا خصني ندير واحد البروسيدير، خصني ندفع واحد الكوري باش تنقول بانني راني في لو تيريتوار فرونسي تو. دونك تنسنى واحد الكونفوكاسيون ديال لوفي تجيني تقول لي غتجي لادريس، و دونك كتمشي دوز واحد الغاديو ديال الصدر، وغادي يكون عندك تيست مع تعطوك كلشي ديتايي لادريس لو تتخلص واحد لو تامبر. نعطيكم البري ديالو ما عقلتش من 1260 اورو كوم سا. دونك نعطيكم اكزاكتومون فاش غنوصل للبروسيدور تاع لوفي، غنهضر باش ما نحرقوش المراحل. نوصل للبروسيدور تاع لوفي غنعطيكم كلشي بلي ديتاي. دونك هذه فاش درتها لوفي. من بعد في الفيديوهات الاخرى اللي غادي يجيو نهضر لكم على بزاف تاع الحوايج. انا باقي فاش دخلت لا فرنسا راه باقي ما ساليش. دونك واخا عندي الفيزا باقي خصني بزاف تاع الحوايج نديرهم، ما فيهم سي بي ام ولا سيكوريتي سوسيال. ولا دي ضروري فاش ندخل خصني حتى هي ندفع باش نشد لا كارت ديال ولا فيتال ديال سيكوريتي سوسيال. يا بري غادي نهضر على بول امبلوا، غادي نهضر بور لو طرافاي، غنهضر على الشونجمون دو بيرمي، نهضر على بزاف تاع الحوايج. دونك فين نكونو دخلنا لا فرنسا. دونك الفيديو ديالي هنا راه ساهله. الا عندكم شي اسئله ولا شي حاجه ما فهمتوهاش في هذا الفيديو الاول
دونك في لي كومونتير غنجاوب كاع على لي كيسيون. دونك هذا الفيديو ديالي راه ساهله. في الفيديو الجاي غادي نهضر لكم على CCM سيرتيفيكات دو كاباسيتي دو مارياج بلي ديتاي. فوالا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.